حبوباتي صباح الخير، صباح الهنا، ان شاء الله تكونوا bien. راني نوضت اليوم باش ندير شوية شغالاتي اسيدي. d'accord حبوباتي، voilà اليوم واش ندير معاكم خياتي. اليوم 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 نهار مفتيح، كيفاش تقولوا؟ إيه زعما اليوم نحرقوا، ايا نحرقوا ماشي نحرقوا كاع. voilà انا عندي خياتي، عندي الدجاج، عندي وحده دجاج نحيتها دروك parce que نسيت البارح. نقول لكم صباح الخير، صباح النور، صباح الهنا، ان شاء الله تكونوا bien. اليوم الجو ما شاء الله، راني حليت الطاقة ودرت ال ménage ودرت كلش خياتي على بالكم. voilà وباش نعقب ندير الفطور. d'accord حبوباتي، انا اليوم قلت لكم عندي دجاجه جبتها، غسلتها سقمتها وغليتها في الماء مع الملح. انا نحب الدجاجة في الليل نغسلها ونسقمها وندير لها الملح، ومن بعد راحت في راسي انا قلت اليوم ندير شوية حوت وهذا ما كان. ومن بعد انا واش ندير خياتي، دوك الدجاجة تاعي خلاص كيما يقول واحد، دوك نديرها في ال four الطيب. حندير معاها خياتي donc واش ندير هنا، درت الزيت خياتي، الزيت بلديه، وهنا ندير مغرفه تاع طوماطيش وتاع الهريسه. d'accord حبوباتي، voilà حبوباتي دوك نحط نوري لكم اليوم واش ندير خياتي. ندير هديه اليوم مفتوح، فهمتوني؟ هاد ندير هديه اليوم مفتوح، ندير هادي كي شغل ما نديرش مقارون ما نديرش الروز خياتي، ابا ندير هديه vermicelle، هادي مليحة. لا لا vermicelle تاع الروز خياتي، هادي مليحة، les Chinois ياكلوها بزاف، هادي يحبوها. d'accord حبوباتي، نبداو الصلاة على النبي عليه الصلاة والسلام حبوباتي. voilà وانا نحط هنايا bien sûr، وانا حتشوفوا واش راني ندير. d'accord حبوباتي، حبوباتي نسبق في الدجاج تاعي نديرو في ال four يطيب. d'accord انا ما نحكمش كاع الدنيا، وليت نحكم كاع الدنيا خياتي، سمحوا لي برك. والله portable هذا يصور كي شغل واش نقول لكم، وانا نبان وعلى بالكم كي نبان هكاك خياتي نبان، ومن بعد انا ما نقدرش ندير يدي من اللور بزاف باش نحكم هذا الطابليه، ومن بعد يطيح لي من التحت. الله غالب ما نقدرش ندور يدي هكا باش نزير هدايا، الله غالب. وانا كي نوض بالقش تاع رقاد برك ندير الاخر وخلاص، وهذا ما كان. اليوم راني لبست روبا خياتي، ما تضحكوش عليا ولا حبوباتي باش ما نطولش عليكم. voilà هنا عندي تاع توابين تاع الدجاج خياتي. voilà شوف كيفاش يرجع، والله يا خاوتي قتلني. هنا درت شوية توابين تاع الدجاج، كي نحط يدي خياتي يولي la couleur تاعو ماشي هي. voilà نزيد شوية كركم، ندير شوية الكركم. voilà ما نديرش بزاف خياتي، ندير شوية فلفل كحل، ندير شوية كزبر، ندير شوية كزبر. voilà ما نديرش بزاف parce que حندير خياتي انا vermicelle هادي نديرها بالخضره اللي شريتها البارح، فهمتوا؟ شغل ما ناكلش بزاف vermicelle. وانا درك واش ندير خياتي، ندير juste توم. سبحان الله العظيم، سبحان الله العظيم يا ربي، ما فهمتوش. يا خوتي اسمحوا لي، الاخر هذا حار. يا خوتي كيفاش ندير، حصلت على بالكم والله العظيم. ها على باليش انا علاه يدير هكا طو، j'ai pas compris والله العظيم يا خوتي، انا ما فهمتش علاه يدير هكا طو. هذه هي، دوك نرجع لكم حبوباتي. رجعت عندكم. انا نديرها بغطاتو هديه، الخضرة هديه خياتي انا نديرها. voilà ندير الخضرة هذه وحدها. مع شوية الجلبانه، بصح ما نديرهاش دروك، ندير جلبانه برك طيب parce que شوية شويه. هذه الجلبانه اللي جبتها هذه خطره ماشي كيما اللي نجيبها في الاولى يا خوتي، مانيش عارفه علاه. voilà، بصح طيب mais طول خياتي، فهمتوني كيفاش؟ ونح شوية خضرة parce que نطيبهم وحدهم، والدجاج نطيبو وحدهم، و vermicelle نطيبها وحدها، فهمتوني خياتي؟ انا كي يطيب الاخر هذا نزيد شوية خضرة هكايا. شوف كيفاش قطعوه خياتي، داروا طوماطيش كل حبه حبه، شوفوا كيفاش قطعوها، ما نحاولهاش même pas حبوباتي الاخر تاعها. شوفوا والله العظيم واش فيها، ما فيها والو خياتي، والله ما فيها والو. ها كاين زروديه رقيقه، كاين voilà، مانيش عارفه كاع واش داروا هكا فيها الخلاط هدايا. معليش، الريجيم خياتو، ناكلو الخضره، معليش. بزاف طوماطيش اللي داروا فيها problème، فهمتوني؟ وداروا باذنجان خياتي، داروا باذنجان، داروا الاخر، c'est bon، معليش، بركة عليا، فهمتوني خياتي؟ راكم تشوفوا هذا ما كان، معليش، واحد يدير ريجيم فليقلو هذه يا خياتي، يدير شوية صوص برك وهذا ما كان. انا كنت ندير البارح والله العظيم خياتي، لا اله الا الله رسول الله، انا كنت البارح، انا كنت شريت الحوت هذايا البارح، هذا هو اللي شريتو 7 euros خياتي. انا قلت ندير هذا، بعد وليت ندمت. انا قلت عندي دجاجه المحا خياتي باش كي نروح ما نخلي والو في الفريجيدير تاعي، ما شريت ni لحم ما شريت ni والو خياتي، باش نكمل برك انايا، وهذا ما كان. donc هنايا عندي توم خياتي، ندير حبه توم وندير حبه توم في la sauce تاعي، voilà، في الدجاج هاوك، وندير حبه توم في la sauce تاعي، هذا ما كان. انا نديرها ب la sauce خياتي، شغل ما ناكلش بزاف vermicelle. على بالكم انا ندير على 2 jours خياتي، معليش، واحد يدير يطيش، مش حتى يطيش خياتي، فهمتوني؟ c'est obligé، voilà. انا درت الزيت ودرت، بصح نزيد شوية الزيت. هذا الزيت اللي بقى من تحت المورج خياتي، تعرفوا امورج خياتي؟ تعرفوا امورج؟ امورج نقولوا بالقبايليه الزيت الكحل، الزيت هذاك الكحل، وغالي والله غير غالي. كاين واحد الخطرة هادي الا لقيتو والله غير نجيب منه. راني خايفة نكبر les vidéos خاوتي، وليت نكبر، والله غير نكبر les vidéos، ما على باليش كيفاش نكبرهم، والله يا خوتي ما على باليش كاع كيفاش نكبر les vidéos تاوعي. voilà، نزيد شوية فلفله، voilà. وانا درت فلفل الكحل، وانا واش ندير دروك خياتي؟ انا ندير غير هكايا. وانا الدجاجة تاعي ماما نقيتها كاع خياتي، ما خليت والو فيها. وانا كوزينه تاعي ظلمه، ان شاء الله غير الخير برك، هذا ما كان. voilà حبوباتي، في ساعة طيب الشرميله تاعها، هذا هو ندير لها، هذا هو غير هكا. دوك ما تضحكوش عليا خياتي، والله العظيم ما لقيت هذوك الاخرين، ما لقيتش هذوك les gants هذوك تاع البيوضيه، ساعة نلقاهم في اكسيون، ساعات خطر هادي ما لقيتهمش في اكسيون. كي تروحي تلقاي حاجة خلاصت، ومن بعد يزيدوا حاجة اخرى خياتي، يجيبوا حوايج اخرين، فهمتوني كيفاش؟ ولا معليش خياتي، نديرها هكا بيدي، معليش ما فيهاش مشكل، وهي في ساعة طيب. وهذا ما كنديرها هكا غير داخل برك، درت لها شوية ملح، يعني كما يقول واحد انا ما نطيشوش باش يطيب، معليش ندير la sauce هذيك. دوك نرجع لكم حبوباتي. voilà. حنديرها طيب خياتي. voilà نديرها غير parce que طابت خياتي، ما عندي واش نزيد لها، فهمتوني؟ نديرها غير تتحمر. voilà وانا نرجع خياتي. وانا هنايا نقول لكم واش درت: شوية الهريسه، شوية فلفل احمر، شوية الهريسه، شوية فلفل طوماطيش، توم، شوية فلفل كحل، وشوية الاخر اسمه الكزبر. فهمتوني خياتي؟ وانا واش ندير؟ ندير شوية الزيت bien sûr هكايا، ندير شوية الزيت، ما نديرش بزاف. voilà حبوباتي، نديرش بزاف. وانا حنقليهم مع voilà. كاين يقولوا لها بازيلا ولا كيفاش خياتي؟ كيفاش هكذا كيقولوا لها؟ هذه نخليها طيب وحدها خياتي. وعلاه دوك نزيد لها شوية كزبر معدنوس قطعته كي شغل في congélateur. هذه نطيبها هكا وحدها، وهذه خياتي ومن بعد نديرها على بالكم. هذا طوماطيش معليش ندخلو. voilà هذا طوماطيش معليش. الى هادوما حبوباتي كنديرهم درك يدوبوا. شوفوا واش داروا طوماطيش، سبحان الله العظيم. هادي ما نديرهاش خياتي بزاف، والله بزاف خياتي. ها بزاف طوماطيش اللي داروا حبوباتي. هادي درك نحها ونرجعها لل congélateur. voilà وهادي نغليها بشوية برك الماء، غير هكا ندخلها في الماء سخون. شوف كيفاش يرجعوا، فهمتوني خياتي؟ وانا نح الزيت هكا نشوف كيفاش شعل، وندير شوية ماء. هذا ما كان حبوباتي. ونسقيها من الفوق، ندير لها شوية خضرة من الفوق، وهذا ما كان. نخلطها يعني نخلطها، فهمتوني كخياتي؟ نخلطها. شوفوا والله ما نحاول، انا نسيت باش نحاول. معليش حبوباتي، دوك نرجع لكم نح كاع هادوما خياتي. voilà بقينا ما درتش الكركم، ما درتش خياتي. ندير شوية، كون نقول لكم مليح وبصح انا ما نحبوش خياتي، والله العظيم ما نحب الكركم. ما درتش فلفل كحل، فلفل احمر خياتي، ما درتش فلفل احمر. نزيد شوية الزيت حبوباتي. voilà c'est bon. نروحو للبلاد نجيبو، راهو شراو لي déjà 10 لترات. نجيبو معايا خياتي، ناكل شوية في البلاد. يجيو كاع la famille تاعي، اختي ولادها، بنات اختي، قعدوا كاش 10 ايام 15 يوم عندي. هذا ما كان. ومن بعد انا ندير شغالاتي ونجري وندير شغالاتي، ومن بعد hop نطلع خياتي. هذه هي الغربة خياتي. دوك نرجع لكم حبوباتي. voilà ندير شوية سبحان الله. voilà درت واحد الرند d'accord حبوباتي، c'est bon هدايا. شوفوا واش ندير خياتي، ندير شوية زبيب يعطيها البنه، لقو هكا شوية. voilà معاها مع la ratatouille تاعي. قلت لكم اليوم مفتوح، اليوم فهمتوني خياتي، اليوم مفتوح. voilà طوماطيش déjà هي طابت، هي طلقت، هي. voilà حبوباتي دوك هادي نديرها نحطها هيك قبل ما تذوب. شوف كيفاش يولي كحل. وهادي ومن بعد نغليها غير شوية هكايا خياتي، وما نديرش la sauce بزاف. وهادي نرجعها. voilà حبوباتي bien sûr ندير شوية سخون، الماء سخون. شفتوا كيفاش يجي؟ voilà حبوباتي تنقلات، حندير لها شوية الماء برك سخون، وما نديرش بزاف مريقه، d'accord. voilà، ومن بعد ندير الخضرة تاعي. لازم نديرها طيب شوية هذه قبل خياتي باش ندير الخضرة تاعي طيب، نزيد لها شوية voilà parce que تشربها كاع، d'accord حبوباتي. والخضره تاعي نديرها غير هنايا. ساعات يبان كحل خياتي، ساعات يبان صفر، ساعات والله ما فهمت ال portable هذا كاع. هو راه حمر خياتي، والله غير حمر. ولا حبوباتي من بعد نرجع لكم نغسل هادو الحوايج كاع. ان شاء الله تكونوا في صحة جيدة، ان شاء الله تكونوا ملاح، ان شاء الله تكونوا bien. لازم نشطح ال portable في يدي باش هكاك. voilà حبوباتي، ويطيب هكا ورتاع الريجيم مليح، يجي حار يجي هايل مع الدجاج مع الدجاجة تاعي. وهذا ما كان حبوباتي. إما لا حبوباتي نخليكم بسلامه، نتلاقاو طاب ان شاء الله، d'accord، في ساعة طيب، ومن بعد نتلاقاو حبوباتي. الى عجبكم محتوى ديرونا j'aime خياتي الجدد والقدم، ربي نحن نسترحب بكم، ربي يحفظكم ان شاء الله، ان شاء الله تعاونونا. d'accord حبوباتي كيما تحبوا يعني، يا ماشي كي زعما راني دايرة السيف، لا لا حبوباتي كيما تتحبوا. دوك نقصلو خياتي parce que درت le numéro 9، نديرو numéro 2 خياتي هكايا يطيب، ومن بعد ان شاء الله نتلاقاو ان شاء الله à table. كي ندير هادية déjà ما نديرهاش درك خياتي، مازال ما طاب ni الدجاج، ما طاب خياتي ni الدجاج ni مريقه تاعي، donc c'est obligé مازال ومن بعد نديرها خياتي، d'accord. هيا نتلاقاو ان شاء الله على خير après ان شاء الله.